السلام عليكم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ كلشي مزيان؟ سمحوا لي تعطلت عليكم شويه، مع التفاعل ما كاينش بزاف، فما كتعطيكش لونفي انك تحطي لي فيديو. هنا بغيت نشارك معكم، درت شويه شباكيه وشويه تبع حلاوه، قلت علاش لا نشاركها مع البنات. هنا درت شباكيه 1 كيلو هكايا ديال الدقيق، درت فيه كاس ما بين الزبده وكاس ما بين الزيت وزيت البلديه وكاس مع مرش ديال الزبده. درت كاس ديال المزهر فيه شويه زعفران شعره، درت شويه د الخل هكا 4 كاس ديال الخل، درت كاس ديال الماء صافي، ودرت كاس ديال الجنجلان مطحون وكاس مع مرش ديال اللوز مطحون، شويه د النافع، شويه د حبه حلاوه صافي، شويه د الخميره غير ديال الحلوه، ما درتش هذيك الاخرى باش ما تنفخش ليا بزاف. صافي عجنتها ودرتها غير شويه تطلق صافي، غير شويه ترخف وبديت كنقطع فيها انا وتعاونت انا وصاحبتي جات عاونتني. كنقول لها شكرا بزاف. وفي ساعه سالينا الصراحه، ما خدات ليناش الوقت. وبحلاوه درناها بالورقه ديال الفيلو هكايا، خدينا الورقه بقينا كنفرشوها بورقه بورقه وكنديروا لها الزبده دايبه، كندهنوا الورقه مزيان بالزبده، النص ديال هذيك الباكيه صافي. شدينا اللوز طحناه مع شويه د القرفه، شويه د المزهر، شويه د الزبده، ما درنا فيه لا سكر لا والو لان اصلا كتعسل كتجي حلوه صافي. ودرناها الوسط عاوتاني سدينا بالورقه وحده بوحده بوحده وانتي كدهني في الزبده، ومن بعد قطعناهم كاريات صغار وزيناهم بالحبات ديال اللوز صافي. دخلنا الطيب على 100، سخنا الفران من الاول ومن بعد نقص منه خليته على 180 درجه، شعلت ليه من الفوق ومن التحت، درت ليه الفونتيلاتور ولا كنقولوا ديك الفرفاره ديال الفران صافي، حتى طابت على خاطرها وتحمرات جات ما شاء الله، جات مرقه وجات زوينه وبنينه وحاجه الدار، ماشي ماشي هي ديال الزنقه صافي. البنات هذا ما كان، وكنقول لكم شكرا بزاف على التعليق ديالكم زوينه، واخا تعليق قليله، المهم حاجه اللي هي ايجابيه. وكنتمنى منكم تبارطاجيو هذا الفيديو ومع صحابكم مع الفاميله ديالكم، وشكرا بزاف. يلا رمضان كريم ولو انها شويه متاخره، كل عام وانتم بخير وباش ما كتمنوا ان شاء الله يا ربي بالصحه وبالهنا وطولة العمر وراحه البال والصحه، سيرتو الصحه هي كل شيء صافي. وكنديروا كاينه ديك التشبيكه يعني القديمه اللي كاين اللي كيعرف لها، كاين اللي كتجي صعيبه، وهاد التشبيكه النيت اسهل حاجه. هاد التشبيكه هي هذه اللي كتبقاي تشدي وحده فوق وحده فوق وحده فوق وحده، ومن بعد كتحلها بين صباعك، ولا بقاو عندك الجناب شويه شايطين كتقطعيهم بالجرار وكيجيو زوينين هكا. المهم هي المذاق صراحه جات بنينه، جات رطبه ومعلكه وشاربه العسل صافي. وهاد تالمو كتشري الورقه واجده فكتجي ساهله، غير انك اللوز كطحنيه صافي كتجمعيها كتدخليها الفران، ما كتاخذلكش الوقت. وبصحه والراحه، حقكم في الجنه. السلام عليكم. هنايا من بعد ما خرجت من الفران سقيناها بالعسل مزيان وخليناها كتشرب، ومن بعد عاد كتحيديها كتكون ديجا مقطعه، كتحيدها وكديرها في البواطات. انا هنا ما حيدتلاش الجناب، طيبتها كامله مجموعه داك الجناب، كاين اللي تيحيد داك الجناب، كاين انا طيبتهم هكاك.